Oui المعلم، واش إيه باش تعرف خوك باللي كي، اسمع، باش تعرف خوك كي يدير حاجة راهو قاري لها حسابها. انا نزلت الاول، ها يعني باش نعطيك الرسمي، باش تعرف بلي خوك واقف معاك يا دقدوق. انا شوف، الاول نزلته باش نعطي لك كيما يقول لك نجرحك، ومن بعد الزوج باش نداوي، parce que باش ما يقولوش هو واقف مع طليبه. انا لازم قال راني واقف مع الحق. انا الاول ها واش كاين، الزاوج دركا طليبه يقدر يجبد صاحب دعوته. ها عندك الفاكس، روح دير enquête، تجبد شكون اللي بعث. ها واش رايك؟ ها دقداق لا ها؟ كيف بطل ولا لا؟ والله بطل ونص. ايه نستاهل، شفت كيفاه؟ الله بطل اخويا، الله يعطيك الصحة. ها والله استعرف بك. يا باش تشوف، باش خطره خطره اخرى كي نقول لك ما تقلقش من جهتي انايا، فهمت؟ انا كي ندير حاجة ما نضركش، مستحيل باش نضرك، وما تقلقش من جهتي. كي نقول لك حاجة ما نحيهاش، اعرف باللي راه فيها فايده، فيها خير. نعرف نعرف. هي مالك على بالك مالا هاوليك صاحب دعوتك، دركا روح ريقلهم. حي خلاص، ربي يعيش خويا، ربي يخليك. الله يخليك. تاع سلاماني ديك، ربي يعيشك. كيفاه؟ تاع سلاماني ديك اللي ديري l'enquête عليها، ربي يعيشك. هذيك دوكا نريقلوها، انت من جهتك وانا من جهتي، دوكا نجبدوها. ربي يخليك خويا، ربي. OK خويا، صاحب. ربي يعيشك. صح.